الله لا ينسى دمعتك في اللي لا ينساها الله لا ينسى شطاك في الحياة وعند تتحطون عن قوت عيالك الله لا ينسى الله لا ينسى صهرك في الليالي وعند تفكر في سداد دينك الله لا ينسى الناس تنسى قد تنام مهموم وجارك لا يعرف من أنت ولا يعرف بماذا تفكر لكن الله يعرف ولكن الله يعلم ينام الضالبون ينام الأغنياء ينام الصارقون في هنائم وأنت تنام على ضيق وعلى ضجر لكن من الذي يرى ومن الذي يعلم إنه الله والله سبحانه وتعالى سيجيبك سيعطيك سيدهشك بالعطاء الله معك الله معك الله معك فلا تحزن شعارك لا تحزن لا تحزن إن الله معنا عليك أن تعلم أن الله ما خلق الحزن إلا لأجل الفرح ما غاية خلق الحزن أن يأتي الفرح وما غاية خلق المرض أن يأتي الشفاء وما غاية خلق الفقر أن يأتي الغنى لماذا جاء الفقر إلا لأجل أن يأتي الغنى وإلا لماذا جاء الظلام إلا لأن يأتي الفجر الذين أتعبهم الوقوف على أبواب الأغنية هل من طالب حاجفا اقضيها له. يا من اتعبك الوقوف على ابواب الملوك. الله يناديك كل ليلة. هل من طالب حاجة? فاقضيها له. الله يقول لك هل من طالب حاجة? فاقضيها له. ان كنت مؤمنا موحدا بالله. الله لا يضيق عليك الحياة كرها. ولكن الله سبحانه وتعالى يريد ان يربيك وان يربيني وان يروضنا بالحياة. الان الوالد هل يضرب ابنه كرها ام حبه? يضربه حبه. والمدرس الوالد الوالد لا تضرب ابنها الا حبه. الله جل في علاه وله المثل الاعلى. لا يضيق علينا الحياة الا حبا حتى الله سبحانه وتعالى في بعض الاحيان يتركك بالحياة. يتركك. يراكك. تذهب الى فلان. تطرخ باب فلان. تبكي على باب فلان. تشكو الى فلان. يتركك. تذهب. اذهب الى فلان وانطرخ باب فلان. وفي النهاية الله ينتظرك. تذهب الله سبحانه وتعالى. انه تركك وحدك ليكفلك وحده. الله تركك وحدك ليكفلك وحده. ترجمة نانسي قنقر